السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا كاملين بخير وبقاكم هذا الفيديو باحسن حال ان شاء الله. اليوم البنات غادي ن partager معكم les pancakes، هكا كيجيو للفطور زوينين ولا في ال goûter تعطيوهم هكا لوليداتكم في les lunch box، كيجيو صراحة زوينين. انا رافقتهم هنايا بصوص شوكولا بنوتيلا ولوز effilé، وصراحة كيجيو زوينين ولذاذ. ونخليكم مع la vidéo والمقادير والطريقة ديال التحضير. فالبنات انا غادي نخلط هنايا كلشي في ال mixeur. خديت هنايا حبه ديال البيض، بيضة وحده، غادي نضيف ليها قبيصه ديال الملحة. كيف ما كتشوفوا البنات انا درت هنايا غير بيضة وحده، وغادي نضيف هنايا واحد شوية ديال السكر، تقريبا واحد نص كاس ما عامرش، يعني تقريبا واحد 3 ديال المعالق كبار ديال السكر. وضفت هنايا واحد 2 معالق كبار ديال الزيت وكاس ديال الحليب. درت هنايا vanille صافي، وغادي نضيف هنايا نص خمارة، وغادي نضيف البنات كاس ونص ديال الدقيق. فالبنات هادو هما المقادير اللي غادي نحتاجو لهاد les pancakes صافي. وغادي نخلط كلشي البنات في هاد الخلاط هذا. جربوا هاد الطريقة هذه البنات، راه كتجي ساهله احسن ما عاد كتضربوا البيض بوحديتو مع الزيت مع السكر مع تضيفوا الدقيق، فكلشي البنات كتضيفوه في دقه واحدة. ممكن البنات الا بغيتو les pancakes ديالكم يجيوكم بالشوكولا راه غادي تضيفوا الكاكاو. الا كنتو غادي تضيفوا الكاكاو البنات راه غادي ديروا غير كاس وربع ديال الدقيق، وغادي تضيفوا واحد معلقه كبيرة ديال الكاكاو وتكونوا déjà مغربلينها. هانتوما شوفوا البنات، شوفوا la texture ديال الخليط ديالنا كيفاش جا. ولا بغيتو البنات في بلاصة la vanille ديروا الا كنتو غادي ديروهم غير هكا عاديين، تحكوا القشرة ديال الليمون ولا ديال الحامض، وما ديروش la vanille، وتخليو ديك l'arôme ديال الحامض ولا ديال الليمون، يعني كتجي زوينة صافي. البنات هنايا صافي ميكسينا مزيان هاد الخليط ديالنا وصافي. انا غادي نوريكم هنايا بالمعلقه، شوفوا la texture ديالو. وهنا ملي غادي نخليه يزيد يخمر، راه البنات غادي يزيد يتقال، نتوما غادي تشوفوا. وضروري البنات تخليوه يخمر. انا خليته هنايا تقريبا واحد 25 دقيقة، بغيتو تخليوه غير ربع ساعة، المهم تتبقى على حسب واش نتوما مزروبين به ولا لا. صافي غطيتو هنايا بالسلوفان، حيت انا غطيتو بالسلوفان وغطيتو عاوتاني بواحد المنديل، فدغيا خمر ليا. غير كتشوفوه دار دوك الفقاعات صافي كتعرفوا راه وجد ليكم. خليتو انا نيت غير في هاد في ميكسيت الخليط ديالي صافي البنات. وغادي نغطيه هنايا بواحد المنديل وغادي نخليه كيخمر. فهاد الاثناء هذا راه خمر ليا، وخديت هنايا المقله ديال الطيفه اللي غادي ندير فيها les pancakes ديالي. نتوما كيف ما كتشوفوا راه من بعد ما خليته خمر البنات راه تقال شوية، فهاد هكا يعني القوام ديالو خاصو يجي. فانا هذه شوية غفلت عليها، شوية تحمرات ليا، فهو البنات راه دغيا مع ديك السكر و la vanille، يعني دغيا كيتحمر. والبوطه تكون البنات على عافية مهيله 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 بزاف. هانتوما une fois كتشوفوه كيدير هاد الفقاعات بحال هاد الشكل هكا، بحال الشكل ديال البغرير صافي، كتقلبوه بهاد الطريقة هادي. فما تخليوش البنات يتحمر بزاف صافي. وكتقادوا ليه ديك الجنيبات ديالو. ضروري البنات تاخذوا واحد ال fourchette وتثقبوه بها باش ما يجيش هكا منفوخ ويجي مدقس من الداخل. une fois تقلبوه وتاخذوا واحد ال fourchette وتقلبوه بها صافي. انا درت هنا واحد الحبة اخرى عاوتاني، دي شوية جاتني كبيرة البنات جاتني كبيرة، جاتني بحال الخبزة هادي صافي. حيدتها يعني تطابت عاد حيدتها. شوفوا هنا كنوريكم التحميره ديالو كيفاش جا. راه ما نقولش لكم البنات راه جا واعر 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 بزاف. دابا انا راه كنمونطي الفيديو هو محطوط حدايا، راني كليت منه جوج البنات راه جا زوين والله العظيم. هكا لوليداتكم ديروه هكا في lunch box ديالهم. انا هنا كيف قلت لكم درتو بنوتيلا، شديتها شوية ذوبتها في bain-marie، ودرت اللوز effilé حتى هو حمرته شوية. وصراحة جاو ولدات جاو زوينين، تقدروا ديروهم حتى لل goûter ولا للفطور. انا ان شاء الله غادي نبقى نديرهم لبنتي في بلاصة الدقيق غادي ندير الشوفان، غادي ناخذ الشوفان ونطحنو على شكل دقيق، وغادي نبقى نديرهم ليها هكا للفطور صافي. البنات انا كنوريكم هنايا، حاولت قلبتها شوية وهي مازال ما شدتش راسها، داكشي علاش فاط ليا شوية من الجناب. ضروري البنات تقبوهم ب fourchette باش ما كيتنفخوش، باش ما كيجيوش طالعين بزاف وكيجيو مدقسين من الداخل صافي. البنات راهم جاو زوينين، نتمنى انكم تجربوهم. ولا la vidéo نيجا خفيف ظريف، فيه الطريقة وفيه داكشي باين وواضح صافي. كنخليوها هنا كتحمر هكا في الجنب، وكنعاودو نديرو وحده اخرى. وضروري ضروري البنات تقبوهم كيف ما كتشوفوا بهذه الطريقة، ضروري باش ما يجيكمش منفوخين. صافي البنات هنايا sauce chocolat ديالي اولا انا الصراحة استعملت غير نوتيلا، هي اللي كانت عندي، ما ذوبت لا شوكولاط لا والو، هي اللي كانت عندي وصافي ذوبتها غير بشي bain-marie صافي، وهي اللي استعملت. واللوز حتى هو حمرته. والبنات في هذه الاثناء الا بغيتو ديروا هكا ترميو عليهم les pépites chocolat ممكن، انا ما كيعجبونيش الصراحة، داكشي علاش فضلت نديرهم غير بنوتيلا هكا حتى الاخير. وهذا كل اللوز واللوز effilé. صافي البنات هنايا من بعد ما كملت راه خرجوا لي 10 ديال الحبات، هاد جوج بيضة وحده راه خرجت لي 10 ديال الحبات. فانا هنايا قديت معكم غير 6 على حساب هاد الطبيصي اللي عندي او هاد الصينية هادي. صافي كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل النهائي ديالهم، صراحة جاو زوينين. نتمنى انكم تجربوهم ويكون هاد la vidéo عجبكم. وشوفوا البنات راهم جاو زوينين ونتمنى انكم تجربوهم. وبالنسبة للتزيين البنات راه كيبقى على حسب كل واحد وباش يزينهم. انا خديت هنا غير الشكلاط واللوز، وبالصحه والراحة، ونتلاقاو في la vidéo الجاي ان شاء الله.